مرحبا جميعا. هذا الفيديو رح يكون الفيديو الثالث من سلسلة علاج الربو. ورح نحكي طبعا بهذا الفيديو رح نكمل بالستيرويدات القشرية. الفيديو السابق كنا بلشنا فيها، وبهذا الفيديو رح نكمل بالتأثيرات الضائرة لهي الأدوية. طبعا نحن وقت كنا عم نحكي عن الستيرويدات القشرية كنا عم نحكي انه ممكن هي الستيرويدات تعمل تثبيط للمحور اللي نحن بنسميه ال HPA axis او الهيبوثالميك بيتشوتري ادرينال اكسس، يلي هو محور الشده، يلي هو عباره عن انه انا في عندي بالدماغ منطقه اسمها الوطاء رح تفرز ماده تاثر على الغده النخاميه، وبدور الغده النخاميه رح تفرز ايضا ماده تاثر على الغده الكظريه، يلي هي بدورها رح تروح وتفرز لي شيء اسمه الكورتيزول يلي هو هرمون الشده. إذا هي الأدوية رح تأثر على هالعملية هي، ورح تعمل تثبيط بهذا المحور. يعني أنا ما عاد ينفرز عندي الكورتيزول لأنه هي عم تحل محله. هلا أنا كيف بدي أشرح أول شيء هذا المحور؟ هلا نحن بالنسبة لمحور المحور الوطائي النخامي الكظري أو ال HPA axis أو الهيبوثالاميك بيتشوتري أدرينال أكسس، بكل بساطة نحن لازم نعرف أول شيء إنه في عندي شيء اسمه الوطاء او الهيبوثالاموس. هذا الوطاء عاده بيفرز، او تحت المهاد بنقول له كمان، عاده بيفرز شيء اسمه السي ار اف او الكورتيكوتروبين ريليزنج فاكتور، يلي هو العامل المحرر لموجهه الكظر. مين هي موجهه الكظر؟ هي الغده النخاميه. فهذا السي ار اف بيروح على الغده النخاميه وبالفص الامامي فيها يلي هو الانتيريور بيتشوتري، وبخليها تفرز شيء اسمه الاي سي تي اتش، او اللي هو الادرينوكورتيكوتروبيك هرمون، او الهرمون الموجه لقشر الكظر. هذا الهرمون يلي هو موجه لقشر الكظر رح يروح الاي سي تي اتش ينفرز ويوصل على الغده الكظريه الموجوده على الكليه. طبعا نحن عندنا غدتين، كل كليه في فوقها غده. طبعا هي الغده الكظريه ايضا في لها قشر او كورتكس، وفي لها لب او ميديولا. هلا من الكورتكس من القشر في عندي عده مناطق وعده طبقات. من المنطقه الحزميه رح تفرز شيء اسمه الكورتيزول استجابه للاي سي تي اتش. معناتها هو كثير محور بسيط جدا. عندي اذا وطاء عم يفرز سي ار اف، السي ار اف عم يروح على الغده النخاميه يلي عم تفرز لي شيء اسمه الاي سي تي اتش، والاي سي تي اتش عم بيروح على الغده الكظريه وتفرز لي استجابه له شيء اسمه الكورتيزول. هذا الكورتيزول وقت يلي بينفرز بكميات مناسبه وكافيه وكبيره رح يروح يعمل تلقيم راجع سلبي او نيجاتيف فيدباك انهبيشن، تثبيط راجع سلبي. يعني رح ياثر لي على الاي سي تي اتش والسي ار اف، وما عاد يخليهم ينفرزوا، وبالتالي ما عاد ينفرز كميات اكبر منه. هلا يلي بصير بهي الادويه انه هي ممكن تحل محل الكورتيزول وتعمل هذا التثبيط. فاحنا وقت بنقول انه هي بتعمل تثبيط للاتش بي اي، فهذا هو قصدنا، انه هي بتحل محل الكورتيزول وبتعمل يعني ما عاد بتخلي السي ار اف والاي سي تي اتش ينفرزوا، وبتعمل يعني بتوقف هالمحور هذا عن العمل. طبعا نحن لازم ايضا نعرف كمان بانه هالادويه هي في لها كثير من التاثيرات الضائره يلي هي يعني غير شائعه الحدوث او نادره الحدوث، ولكن اذا استخدمتها بطريقه خاطئه ممكن تصير، او اذا استخدمتها بشكل جهازي ممكن تصير. هلا مثل ما نحن عرفنا او مثل ما حكينا، وقت بكون عم بحكي عن شيء اسمه ربو معناتها بدي احكي عن اي سي اس، عن انهيلد كورتيكوستيرويدز. ولكن هذا لا يمنع ابدا من انه انا استخدم شيء اسمه الاشكال الجهازيه، سواء الفمويه او الوريديه، بالتسريب الوريدي المباشر للدوران الدموي. ليش انا ممكن الجا لاني استخدم هي الاشكال الجهازيه القويه؟ طبعا السبب كثير يعني بسيط. هو انا اذا ما كان في عندي ضبط مباشر وكامل للحاله يعني يلي عندي اياها. اذا كان عندي ربو شديد ومستمر، شيء نحن بنقول له باللاتيني بنرمز له او يعني بنسميه بمصطلح ستاتوس ازموتيكوس، يلي هي الحاله الربويه الشديده المستمره. ممكن نحن نلجا فيها اذا لاستخدام كورتيكوستيرويدز، هي اورالي فمويا مثل البريدنيزون، او تسريب وريدي مثل الميثيل بريدنيزولون. طبعا نحن لضبط هي الحاله بشكل اكبر، طبعا بالمشاركه اكيد مع
الاي سي اس مع الانهيلد مع الشكل الانشاقي. ممكن لمده اسبوع الى اسبوعين مو اكثر نعطي هي الادويه بهالاشكال الجهازيه، وبعدين نوقفها. ما بصير نعطيها اكثر وما بصير نعطيها بكميات كبيره وبجرعات كبيره، لانه ممكن انه تؤدي للاثار الضائره اللي هلا رح احكي عنها. طبعا الاستيرويدات القشريه او الكورتيكوستيرويدز لها كثير من الاثار الضائره، حقيقه لها يعني اكثر من 11 تقريبا اثر ضائر. ممكن تعمل لي زياده ب الشعرانيه وتوزع الاشعار بالجسم او هيروستيزم. ممكن تعمل لي زياده بالضغط داخل العين وتعمل لي جلوكوما او الزرق. ممكن ايضا تعمل لي ارتفاع بالتوتر الشرياني او ارتفاع بالضغط او هايبرتنجن. ليش؟ لانه هي بكل بساطه عم تزيد لي من الحجم الدموي، وبالتالي عم يصير في عندي زياده بالضغط على جدران الاوعيه الدمويه خلال الجريان الدموي، فاذا ممكن ترفع الضغط. ممكن ايضا تعمل لي وذمات محيطيه بسبب احتباس السوائل، او شيء اسمه البريفرال اديماز، يعني بالقدمين وباليدين، يعني هذا امر وارد. ممكن ايضا تعمل لي شيء اسمه خليني اقول مشاكل نفسيه معينه او اضطرابات نفسيه معينه، مثل مثلا الاكتئاب ديبريشن، او عندي زياده يعني العصبيه او الاستثاريه او الاوفوريا، يعني هيك شيء. ممكن ايضا تزيد من الشهيه، يعني تعمل انكريزنج بالابيتايت، وبالتالي ايضا الشخص ممكن ياكل كميات اكبر من الاكل، وهذا يؤدي يعني للاوبيسيتي او السمنه. ايضا ممكن تعمل شيء اسمه الهيبوكاليميا او انخفاض البوتاسيوم بالدم. وممكن تعمل كمان شغله يلي هي اسمها، يعني هلا رح احكي عنها بالتفصيل، يلي هي انخفاض النمو لدى الاطفال، او شيء بيقولوا له decreased growth in children. وطبعا هذا عائد لعدد من الاسباب، وهذا عائد لتاثيرها على عدد من البروتينات والهرمونات على الجسم، رح احكي فيهم هلا مباشره بعد هالفكره. ممكن ايضا هي تعمل لي شيء اسمه impaired wound healing، او تاخير في التئام الجروح. ليه؟ لانه نحن مثل ما حكينا بفيديو سابق انه هي عم تاثر على الالتهاب، وبالتالي عم تاثر لي على الخلايا او على الكريات البيضاء او على الليكوسايتس، وعم تؤدي الى انخفاض كميات هذه الادويه، وبالتالي عفوا هذه الخلايا، بعتذر. فهي وقت عم تنخفض اعداد هال WBCs او الكريات البيضاء او الخلايا البيضاء المناعيه الالتهابيه، فالجسم صار عرضه اكثر للانتانات او للانفكشنز، وبالتالي اذا في انا عندي جرح مفتوح، اذا انا هذا صار الالتئام تبعه بطيء، وصار بده وقت اكثر ليطيب ويلتئم، ويعني انا اخلص منه، لانه صار عرضه لانه يصير فيه انتانات جرثوميه وما الى هنالك من الهواء المحيط، او اذا يعني اصابوا اي تلويث. ايضا هي الادويه بتعمل لي شيء بيقولوا له نيجاتيف كالسيوم بالانس، او توازن كالسيوم سلبي، وبتؤدي لي لشيء اسمه الاوستيوبروسيس او التخلخل العظمي. يعني هي الامور كلياتها يلي ممكن تؤدي لها هي الادويه. ايضا بتؤدي الى شيء اسمه البيبتيك ألسرز او القرحات المعديه. بشكل اساسي كنت عم بحكي عن الموضوع نقص نمو يعني الاطفال. لازم ننتبه كثير لهي الادويه وقت اللي بدنا نعطيها لطفل. لذلك مو بس انه انا بدي اعطيها انشاقيا وخفف من الاشكال الجهازيه، واذا بدي اعطي الجهازيه ما اعطيها لفتره طويله، وحتى وقت بدي اعطيه انشاقيا لازم ينعطى بكميات قليله. ليش؟ لانه بالفعل يعني هي حاله صحيح نادره الحدوث، هي نادره جدا جدا، ولكن ممكن انه تحدث حتى لو كانت نادره. فنحن بنخفف الاحتماليه عن طريق انه انا الجا لاشكال صيدلانيه انشاقيه وبكميات قليله، ما اروح على الجهازي واعطي كميات كبيره ولفترات طويله. طبعا التأثير على نمو الأطفال هو بسبب أنه هي بتأثر لي على الكولاجين، اللي نحن قديش بنعرف أنه هو قديش هو بروتين ابتنائي عظيم ومهم للأنسجة يعني كثير شغلات بالجسم مثل الأظافر والشعر والجلد إلى ما هنالك. إذا هي بتأثر على الكولاجين، بتثبت يعني من تحرره، وبتكبحه، بتكبح من اصطناعه خلينا نقول. كمان بتكبح انتاج شيء اسمه الادرينال اندروجينز او الاندروجينات الكظريه. بتاثر لي ايضا على موضوع الجروث فاكتور، اللي هو اهم فكره بصراحه، او اهم سبب من اسباب تاثيرها على نمو الاطفال. اذا هي تؤثر سلبا على هرمون النمو، وتكبح اصطناع وتحرر خليني اقول هرمون النمو. كما انه ايضا هي بتثبت شيء اسمه البيو اكتيفيتي او النشاط الحيوي لعامل نمو شبيه بالانسولين واحد، او بنقول له نحن الانسولين لايك جروث فاكتور 1.
ايضا بتاثر لي على الاوستيوبلاستس او بانيات العظم، على فعاليه بانيات العظم. اذا تاثيرها على كل من بانيات العظم والكولاجين وعامل النمو الشبيه بالانسولين واحد وهرمون النمو والاندروجينات الكظريه، كل هي المواد اللي بتاثر عليها هي رح تاثر ايضا سلبا على النمو. ولكن هون انا بدي اشير لفكره كثير مهمه. باحد الدراسات او الدراسات الحديثه عم تقول انه انا هي ممكن نعم تاثر على الاوستيوبلاست وتاثر على النمو الطولي للعظام عند الاطفال، ولكن لوحظ بانه نقص الاكسجه الدمويه يلي هو ناجم عن الربو، وقت الطفل ما عم يقدر ياخذ نفس بشكل صحيح وعم تنزل اكسجته، ينزل الاكسجين بدمه يعني، قال هذا الشيء بيأثر سلبا اكثر على نمو العظام من التأثير السلبي الغير مرغوب يلي بتقوم فيه هي الأدوية. فهذاك لسه أخطر من الكورتيكوستيرويدات على فيما يتعلق بالنمو العظمي أو نمو العظام عند الأطفال. لذلك طبعا الهدف الأساسي ما أستخدمها أكثر من أسبوع لأسبوعين إذا أنا بدي أعطيها بشكل جهازي فموي أو تسريب وريدي، هي أول شغلة. وثاني شغلة أني أنا أستخدمها بكميات قليلة ولا طبعا يعني بشكل مضبوط يعني أقل جرعات معينة ممكن تعطيني التأثير اللي أنا بدي إياه للضغط على المدى الطويل، ويكون عندي ضغط كامل ويعني اللي أنا بدي إياه مثل ما أنا بدي. طبعا فيما يتعلق أيضا بموضوع التأثيرات الضائرة اللي ممكن أيضا تعملها هي الأدوية، ممكن يكون أنا قلت أنه ممكن تعمل زرق، كمان ممكن تعمل حالة اسمها ال CSCR اللي هي السنترال سيرس كوريو ريتينوباثي أو الاعتلال المشيموي الشبكي المركزي المصلي، يلي هو أيضا حالة بتصير بالعين بتتميز بأنه الأعراض تبع أنه بيصير في تشوش بالرؤية عند استخدام هي الأدوية. لذلك وقت بنحس بتشوش رؤية فورا مراجعة طبيب عينية وإيقاف الدواء، وأيضا مراجعة الطبيب الصدرية مشان نلاقي حل، لأنه ممكن أنه يكون هذا العرض لهي الحالة يعني، وهي أيضا حالة نادرة جدا. طبعا هلا في عندي تاثيرات كمان ثانيه ممكن تعملها هي الادويه، مثل مثلا تاثير سلبا على حاسه الشم والذوق، وممكن تعمل لي رعاف، ممكن تؤدي الى حدوث اندفاعات جلديه او تفاعلات تحسسيه جلديه، ممكن ايضا تعمل لي صداع او هيدك. ولكن في عندي حاله ايضا ممكن تؤدي لها الادويه، هي اللي هي الكوشنج سيندروم او متلازمة كوشنج. متلازمة كوشنج هي عبارة عن يعني مجموعة من الأعراض بتظهر عند الشخص بتخليني أنا أقول أنه هو عنده متلازمة كوشنج. هي الأعراض هي يعني بتكون كما يلي: بيكون في عندي الوجه البدري، وجه منتفخ جدا بسبب احتباس السوائل، مستدير. بيكون في عندي اليدين والأرجل يعني أو القدمين، يعني الطرفين السفليين والطرفين العليين بيكونوا كتير فيهم كتير نحاف وكتير رفاع، إذا في نحالة ونحف فيهم. بيكون في عندي انتفاخ بمنطقة يعني احتباس سوائل بالبطن بشكل أساسي، وزيادة بالوزن. وطبعا في عندي شيء اسمه الشحوم حول أو الدهون حول الرقبة بيكون في زيادة فيهم، وبين الكتفين من الخلف في عندي شيء بيكون اسمه السنام الدهني. السنام يعني مثل السنام تبع الجمال بيكون موجود عند هذا الشخص المصاب بمتلازمة كوشنج، يلي هو عبارة عن سنام دهني، يعني طبقة من الدهون موجودة مثل هيك حردبة صغيرة بين الكتفين من وراء عند هذا المريض يلي عنده هي الحالة. وأيضا في عندي ستريتش ماركس أو علامات تمدد لونها أرجواني أو بنفسجي بتكون موجودة تحت الذراعين وبالبطن وطبعا بالوركين وتحت الثديين أو عند الثديين. فهي إذن علامات كلياتها محددة لحالة الكوشنج سندروم او متلازمه كوشنج. بضيف عليها ايضا كدمات بالجسم كله سهله الحدوث وعفويه، وايضا ضعف بالعضلات. هي هيك بكون انا حكيت عن اغلب التاثيرات الضائره
او خليني اقول تقريبا غطيت يعني اكثر من 99% من التاثيرات الضائره اللي بتتميز او مو بتتميز، خليني اقول بتتصف فيها هالادويه او ممكن تعمل هالادويه. قد ما كانت هي تاثيرات نادره بس هي وارده. بس رح اضيف اخر فكره يلي هي البارادوكسيكال برونكوسبازم او التضيق القصبي او التشنج القصبي التناقضي، واللي هو انه انا الشخص تعود على الساباز واللاباز وعلى الاي سي اس، مع يعني انا وقت اللي عم بعطيها هون للكورتيكوستيرويدز، لان هي الكورتيكوستيرويدز ممكن تتشنج قصباته محل ما هي يعني مثل ما بيقولوا تتوسع وقت اللي بده ينعطى اللاباز مع الاي سي اس يعني. فممكن اذا يصير في عندي هي إنها ما بتأثر على القصبات، ما بتوسعها، بس ممكن تعمل لي تشنج تناقضي إذا اتاخذت ب يعني لفترة طويلة بكميات معينة، وصلت الجسم لأنه يصير في عنده هي الحالة، وهي أصلا حالة نادرة بس أنه ممكن أيضا تصير. إذا هي حالة غير شائعة. هيك إذا أنا أكون غطيت كل الأفكار الأساسية حول التأثيرات الضائرة للكورتيكوستيرويدز، سواء كانوا انهيلد أو سواء كانوا جهازيات أنا وقت اللي بدي استخدمهم بعلاج الربو. ورح تكون رح يكون الفيديو الجاي أو رح تكون الحلقة القادمة عن الأدوية. رح أحكي عن أسماء الأدوية وعن التوليفات يلي أنا ممكن أحط أكثر من دواء مع بعضهم، واعطي امثله واقول يعني ابرز يعني النقاط حول كل دواء بشكل اساسي. وهيك طبعا بنكون خلصنا او سكرنا على موضوع الكورتيكوستيرويدز. بالفيديو القادم طبعا مو هلا بنكون سكرنا على موضوع الكورتيكوستيرويدز او الستيرويدات القشريه، وبننتقل على الادويه البديله يلي هي بقى ما عادت ادويه خط اول بعلاج الربو، رحنا بقى على ادويه الخط الثاني او الادويه البديله لعلاج الربو. ان شاء الله هذا الشيء بالفيديو القادم. بتمنى دعمكم، بتمنى الاعجاب بالفيديو والاعجاب بالقناه، تفعيل زر الجرس، وطبعا تكونوا بخير.